Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي التلاميذ في فيديو نهار اليوم يتضمن مماس منحنى عند نقطة. البداية تكون بالتعريف. التعريف واش يقول؟ اف دالة معرفة على دي اف من ار و اكس صفر عدد حقيقي من هذا دي اف، حيث اف قابلة للاشتقاق عند اكس صفر، ورانا درسنا قابلية الاشتقاق. واف فتح الاكس صفر عددها المشتق عند اكس صفر اللي هو فسرناه هندسيا باللي ميل المماس، صح. سي اف تمثيلها البياني في مستوى منسوب الى معلم متعامل تجانس او اي جي. مماس منحنى سي اف عند النقطة ا التي فاصلتها اكس صفر وترتيبة تاعها اف اكس صفر هو مستقيم الذي يشمل ا ومعامل توجيهه اف فتحة لاكس صفر، معادلته من الشكل y تساوي اف فتحة لاكس صفر مضروبة في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. هنا واش راه يقول التعريف؟ راه يقول كيكون عندي تمثيل بياني للدالة اف ومستقيم يمس منحنى بياني تاع هذه الدالة في نقطة معينة فاصلتها فرضا اكس صفر. كيفاش نعين معادلة هذا المماس؟ نتبع القانون التالي. قانون واش يقول؟ y تساوي اف فتحة لاكس صفر مضروبة في اكس ناقص اكس صفر، هذه هي فاصلة تاع نقطة التماس، زائد اف لاكس صفر. باش نرسخوا التعريف أكثر وأكثر نروحوا للمثال هذا. المثال واش يقول؟ اف دالة معرفة على ار ب اف لاكس تساوي 2 اكس مربع زائد 3، وهذا راه دالة كثير حدوث وقابل للاشتقاق على واش؟ على ار. السؤال شكلنا عين معادلة المماس تي عند النقطة اكس صفر تساوي 2. معناتها هذا المستقيم تي راه يمس منحنى تاع الدالة اف وين؟ عند النقطة ذات الفاصلة اكس صفر تساوي 2. كيفاش نعين معادلة المماس؟ نكتبوا القانون. القانون واش يقول؟ y تي تساوي اف فتحة ل اكس صفر مضروبة في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. كتبنا القانون اللي راه عاطينا في التعريف. نعاود نكتب القانون بصح بالمعطيات تاع التمرين. اش يقول؟ y تي تساوي اف فتحة ل 2 مضروبة في اكس ناقص 2 زائد اف ل 2، صح. هنا اش راه يقول؟ معناتها راه يقول لي اشتق الدالة اف كي تسيب المشتقة عوض فيها 2، وهنا راه يقول لي عوض 2 في الدالة، صح. أول حاجة شنو نبداو؟ نعينو اف فتحة لإكس جا تساوي اف فتحة لإكس، هاي هنا اف لإكس كيشتقوا واش تولي؟ هذا 2 تهبط هنا تولي 4 إكس على 2 كي تهبط هنا تسيب هذا 2 تنضرب فيها والأس ينقص درجة، و3 كيشتقوا واش تعطي لنا صفر. ما نكتبوهاش. هذه شكون؟ اف فتحة لإكس يا أستاذ اف فتحة ل2 اش تساوي اف فتحة ل2؟ معناتها راه يقول عوض 2 في المشتقة تاع 2 نعوضوها هنا 2 في 4 تولي 8. جماعة صبنا اف فتحة ل2 اش راه يخصنا دروك؟ اف ل2 اف ل2 معناتها اش راه يقول لي؟ روح للدالة اف وعوض 2 معناتها هنا 2 كي نربحها هاي 2 ضرب 2 اس 2 زائد 3 اش تساوي لنا 2 كي نربحها 4 4 كي نضربوها في 2 8 8 نزيدو لها 3 11. نروحو دروك نكتبو المعادلة تاع y تي تساوي اف فتحة ل2 شحال وصلنا؟ 8. هاي هنا 8 مضروب في اكس ناقص 2 تاعنا زائد 11 اللي هي شكون؟ اف ل2. يستلزم y تي تساوي، صح، 8 نوزعوها شحال تولي؟ 8 اكس. هاي 8 اكس 8 نضربها في الناقص 2 تعطينا ناقص 16 زائد 11. بسطة ناقص 16 زائد 11 تولي لنا ناقص 5. هاي ناقص 5. إذا المعادلة تاع المستقيم تاعنا ولا المماس هي هي y تي تساوي 8 اكس ناقص 5. نروحو للمثال رقم 2. الرقم 2 واش يقول؟ جي دالة معرفة على المجال ار ما عدا الواحد ب جي لاكس تساوي اكس زائد 2 على اكس ناقص 1. السؤال شايفنا عين معادلة المماس تي عند النقطة أوميغا التي فاصلتها ناقص 2 والترتيبة تاعها شحال؟ صفر. البداية توجور كالعادة القانون y تي يساوي جي فتحة لإكس صفر مضروبة في إكس ناقص إكس صفر زائد جي لإكس صفر. نروحو نعاودو نكتبو القانون بصح
بالمعطيات تاعنا. إكراك تي تساوي جي فتحة إكس صفر شحال؟ ها هي ولا إكس صفر يا جماعة، هي فاصل شحال؟ ناقص 2 مضروبة في إكس ناقص 2 شحال تولي؟ زائد 2 ناقص هذه تاع القانون والناقص هذه زائد جي اللي ناقص 2 صح. نروحو نعينو هذه جي فتحة لإكس شا تساوي. هنايا راه عندي جي لإكس عبارة عن نسبة دالتين في زوج قبل الاشتقاق على المجال هذا صح. نبداو كي يكون عندي دالة ناطقة كيفاش نشتقوها؟ نشتقو البسط نضربوه في المقام ناقص مشتق المقام في البسط على المقام أس 2 إكس زائد 2 كيشتقوه واحد مضروبة في البسط اللي هو إكس ناقص واحد ناقص مشتق المقام اللي هو إكس ناقص واحد كيشتقوه اش تعطينا واحد في البسط اللي هو إكس زائد 2 الكل على واش؟ على المقام أس 2 صحيح. جي فتحة لإكس تساوي واحد في أي حاجة تعطينا إكس ناقص واحد ناقص هذه نوزعوها تولي ناقص إكس ناقص 2 على إكس ناقص واحد الكل مربع اش تساوي لنا هذه تروح مع هذه ناقص واحد والناقص 2 تعطينا ناقص 3 على إكس ناقص واحد الكل مربع. اش خاصنا حنا؟ خاصنا جي فتحة لواش ناقص 2 تساوي ناقص 3 على ناقص 2 ناقص واحد الكل مربع تساوي لنا ناقص 3 على واش هذه تعطينا يا جماعة؟ تعطينا ناقص 2 وناقص واحد تعطينا ناقص 3 ناقص 3 ونربعوها تولي 9 كي نختزلوه تولي ناقص واحد على 3 صحيح. نديرو واحد الإبطال هذه نحتاجوها صح. دروك نروحو للجي اللي ناقص 2 جي اللي ناقص 2 بلا ما نحسبوها هنا اش راه قالنا؟ عين معادلة المماس عند النقطة اش عطاني؟ فاصلة ترتيبا معناتها راه يقول لك كي نعوض الناقص 2 الجي شحال نصيب؟ صفر معناتها جي اللي ناقص 2 شحال تساوي؟ صفر. نروحو نكتبو معادلة المماس إكراك تي تاعنا اش تساوي؟ جي فتحة لي ناقص 2 ها هي ناقص واحد على 3 مضروبة فاش؟ في إكس هاي زائد 2 زائد جي اللي ناقص 2 اللي هي صفر صافي. إكراك تي اش تساوي؟ ناقص واحد على 3 إكس وهذه كي نضربوها في هذه تعطينا ناقص 2 على 3. هذه هي معادلة المماس تاعنا صحيح. بهذا نكونوا رسخنا هذا الجزء. نجو نضربوه في الجزء الثاني هو كيفاش نعينوا معادلة المماس من خلال منحنى بياني ولا من خلال تمثيل بياني صح. اش عندنا هنا؟ عندنا التمثيل البياني اللي دالة سي اف هاي وين وعندي مماسين هذا مماس وين عند إكس تساوي ناقص 2 وهذا يا جماعة راه حالة خاصة من المماسات من بعد نزيدو نشوفوها مليح هدا راهو مماس المنحنى سي اف وين عند النقطة ذات الفاصلة صفر صح. اش قال لي؟ عين معادلة المماس تي واحد و تي 2 نبداو إكراك تي واحد نكتبو القانون فتحة لإكس صفر مضروبة في إكس ناقص إكس صفر زائد في إكس صفر صح. نعاودو نكتبو القانون نضربو بالمعطيات تاعنا تي واحد تساوي فتحة صح المماس اللي راه داير عليه تي واحد هذا راه بالازرق صح. اش قال؟ فتحة هنا الفاصلة تاع التماس وراه التماس ها هي نقطة التماس الفاصلة تاعها شحال؟ صفر معناتها راه يقول لي فتحة لصفر مضروبة في إكس ناقص إكس صفر صايب بها صفر زائد لصفر صحيح صح. دروك اش نديرو؟ نبداو بهذه فتحة لصفر اسكو عندي هنا دالة باش نروح نشتقها ونحسب؟ لا. المرة اللي فاتت في درس تاع قابلية الاشتقاق كي درنا التفسير الهندسي للعدد المشتق قلنا هو ميل المماس صح. باش نعينوا ميل المماس تي هذا تي واحد باش نعينوا الميل تاعو نعينوا النقطة الأولى تاع التماس وزيدوا نعينوا النقطة الثانية. النقطة الثانية شهي هذه شرط النقطة الثانية اللي نعينوها من الأحسن الفاصلة تاعها والترتيبة تاعها يكونوا واضح نصنعوا المثلث تاعنا صح. اش نديرو؟ ترتيبة النقطة الثانية اللي هي 3 ناقص
ترتيبة النقطة الأولى اللي هي 1 على فاصلة النقطة الثانية اللي هي -1 ناقص فاصلة النقطة الأولى اللي هي 0 تساوي 3 ناقص 1 عطينا 2 وهنايا ناقص 1 صافي النتيجة شحال؟ ناقص 2. غنصلنا فتحة لصفر. شرا خاصنا نضربو؟ خاصنا لصفر من خلال التمثيل البياني. ها الصفر الصورة تاعو بتعمل الدالة هي 1 يستلزم إكراك تي 1 شي يساوي لنا يساوي فتحة لصفر اللي هي ناقص 2 مضروب إكس ناقص صفر صافي تولي إكس زائد لصفر اللي هي 1 صافي إكراك تي 1 تاعنا تساوي ناقص 2 إكس زائد 1. هذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليه. صح نروح دروك معادلة المماس تي 2 إكراك تي 2 تساوي. نكتبو القانون ديجا القانون صاير رانا كاتبينو نروحو ديريكت للتعويض مباشرة تولي لنا فتحة لواش مضروبة في إكس ناقص زائد ونشوفو صح تي 2 هاهو تي 2 يمثل منحنى في هذا النقطة. هذه النقطة شحال الفاصلة تاعها؟ ناقص 2 معناتها فتحة لناقص 2 في إكس ناقص والناقص 2 تاعنا شحال تولي؟ زائد 2 زائد لي ناقص 2 صح. هنا يا جماعة فتحة لناقص 2 واش تساوي مباشرة؟ قلنا كي يكون المماس موازي لمحور فاصل مباشرة الميل تاعو صفر. و لناقص 2 شحال تساوي؟ لناقص 2 قراءة باهية لناقص 2 ها ناقص 2 الصورة تاعها باستعمال دالة هي شحال؟ 3 صحيح. نروحو نكتبو معادلة المماس إكراك تي تساوي هذا شحال جماعة؟ صفر مضروب في هذه كاع كيما راهي شحال؟ صفر زائد لناقص 2 اللي هي 3 مباشرة إكراك تي 2. وبهذا نكون انهينا درسنا لنهار اليوم. أشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة وإلى اللقاء.